السلام عليكم. الصوت كيسمع مزيان؟ الله يخليكم. السلام عليكم. الصوت كيسمع مزيان؟ الله يخليكم. الصوت كيسمع. اوكي. وي. الله يخليكم. الناس هذا الواتساب اللي خليت راه المباشر، ماشي في وقت ملي كندير لايف، باش هاد الاسئله ديالكم نقدر ندوزكم مباشره. مني ما كيفوت اللايت راه غادي نحبسوه باش نتفاهموا. حتى دابا كنتوصل ب دي ميساج. بون، اسمحوا لي واحد الدقيقه. واحد الدقيقه الله يخليكم. بون، اغني. اهلا. بون 5/5. شكرا. وي كتسمعوا الصوت. هاد النيميرو دو واتساب باش ندوز لكم المكالمات ديالكم مباشره، اسئله يعني مختصره سريعه باش كلشي استافد. ما نقدرش نجاوب اي واحد كيصيفط لي دي ميساج بيرسونيل وداك الشيء، راه امبوسيبل. الله يخليكم باش نكونوا شويه واقعيين. راه درت هاد القضيه ودرناها باش تكون شفافيه وكلشي يستافد، باش كل واحد يبدا يصيفط لي. بون، غادي نجاوب واحد. راك اون لايف. سلام، شكون معايا؟ الو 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 الو. الو راك معايا في المباشر. مرحبا، شكون معايا؟ كي داير؟ لاباس عليك؟ معك ياسين من المحمديه، عندي 26 سنه. مرحبا. شنو السؤال ديالك؟ مرحبا بك. السؤال ديالك؟ السؤال ديالي بغيت نسول على علاش؟ الو سي ياسين، الصوت تقطع. وي. السؤال ديالك كنسول على عمال النظافه. عمال النظافه. هاد الساعه ما كاينينش في المكتب، ما كاينينش باش نكون معاك صريح، ما كاينيش. نو يعني شكرا. بارك الله فيك، الله يعاونك. الله يحفظك. بون، هذه تجربه كنظن واحد من المحمديه. هكا ممكن اي شي واحد دابا بغى يتصل مباشره. ما تكتبوش لي دي ميساج، راه ما يمكنش ليا نجاوب كلشي، امبوسيبل. راه الا شفتوا شحال ديال لي ميساج كيجيو ما نقدرش. شي واحد يعيط ندوزكم طرح السؤال باش كلشي يستافد. ماشي استشارات، ماشي دي كونسلطاسيون، باش نتفاهموا. ما تسولنيش في استشاره وداك الشيء، ما كايناش. هادي كنتكلموا على شرح. ناخذ مكالمه. مرحبا. وي السلام عليكم. راك اون لايف. شكون معايا؟ السلام عليكم. معك خوله من دارودان. مرحبا. شنو السؤال ديالك؟ الله يخليك. الله يجزيك بخير. بالنسبه للزوج ديالي، يعني عنده الخبره في المجال ديال الكويزين وديال لا ريستوراسيون، وصيفطنا للموقع 360، ولكن لحد الان يعني ما تلقينا حتى شي جواب. امتى صيفطتو تقريبا؟ دابا تقريبا غادي تكون شي اسبوع تقريبا بحال هكاك. ويعني حنا كنشوفوا بانه عنده يعني عنده الخبره ديال 15 سنه وعنده مؤهلات باش انه يعني يقدم الطلب ديالو. ماشي مشكله. شوفي، الانسان ما راه ان سيمانه راه ماشي بزاف. لا عنده كاع داك الشروط داكشي ثقي بيا راه غادي يتصلوا به، ولكن سيمانه راه بزاف. الانسان يصبر على الاقل واحد 3 سمان، ان موا، ماشي مشكله. لا فيه الشروط كلهم غادي يتصلوا به، سيرتو الشروط اللي كنتكلموا فيها. ما تفقدوش الامل. شكرا. الله يعاونك. وي شكون معايا؟ السلام عليكم. بون تقطع. كنظن واش كتسمعوا المكالمات مزيان؟ الله يخليكم. شي واحد يكتب لي واش كتسمعوا المكالمات مزيان. واش شي واحد كيسمع المكالمات مزيان؟ الله يخليكم. شي واحد يقول لي 5/5 ولا لا. انا درنا هاد الطريقه باش كلشي يستافد، حيت نفس الاسئله كتكرر في لي كومونتير وداك الشيء وكتعاود. اللهم درنا هادي او ميم طون باش كيكون معنا شي واحد من المكتب ولا اي حاجه، غادي يطرحوا الاسئله ديالكم على المباشر مباشره معهم. وي السلام عليكم. شكون معايا؟ قطع. مرحبا. شكون كيسمع؟ وي تري بيان بارفي ميرسي. 5/5. وي وي 5/5 بارفي. كنظن راه كتسمعوا وكتسمعوا اون ميم طون نفس الاسئله كتعاود. هذه تجربه اليوم غادي نعملوها
باش كلشي بون نجاوب واحد لا وحده. السلام عليكم. الو. وي السلام عليكم. عسلامة. وعليكم السلام. ملك من تونس كريم. مرحبا شنو السؤال ديالك؟ الله بيك يخليك. يعيشك. بالله خويا نحب نسألك توجور نبوستيلي في لي بوست نتاع لي زيد سوانيونت و لي بريبوزي او بينيفيسيير مي با دو ريبونس سي في سافا ليكسبيريونس 9 ans مي ريان سامحت هاد. ماشي مشكله. قول لي واحد القضيه، واش ابليكيتي في اش 360 البيرو اش 360؟ ابليكيت في انفيرميير اوكسيليير بريبوزي او بينيفيسيير و ايد فاميليال نو. بات فاصون هما دابا غادي يشوفوا سي سور راه كاين واحد الطلب كبير على هذا النوع هذا لي بريبوزو بينيفيسيير. سي سور اللي كانوا فيك الشروط راه غادي يتصلوا بك. هادشي اللي غادي نقدر نقول لك. لا السي في ديالك كما هو معناها ريت شروط الكل جو كوا فيا مي ما نعرفش بوركوا معناها ما يجاوبونيش جمله. لا ضروري. واش ما صيفطوش لك اكيزي دو ريسبسيون كوم كوا ايزون روسو فوت سي في فوتر كوريكولوم؟ نو نو كتقلبي الايميل بواط دو ريسبسيون ديالك في الانديزيرابل. بون de toute façon خصهم يجوا كيصيفطوا واحد لاكيزي دو ريسبسيون ولا كان السي في ديالك كونفونابل وداكشي كيصيفطوا لاكيزي دو ريسبسيون. de toute façon ما تفقديش امل، راهم مطلوبين. لا فيك الشروط راه غادي يتصلوا بك، هادي سيور سيغتان. انت بالله كريم خويا عاونا حاول لي اليوم تاع لي بريبوزي هبطهم لنا هكا باش يبداو واضحين. مرحبا. شكرا لك. ميرسي يعيشك. كنظن هذا نفس السؤال كنا درنا البارح، تكلمنا على هذا الموضوع ديال كيفاش نقولوا لها ديال لي بريبوزي بينيفيسيير، وراهم مطلوبين بزاف لان الناس اللي فيهم الشروط وداك الشيء قدموا على طريق المكتب ولا يقدموا حتى في باش نقولوا لها بلاتفورم ديال مونريال طالون مونريال ولا حتى ايميغراسيون كيبيك راهم مطلوبين. الشيء كيبقى دائما مجاني وخصكم فيكم الشروط. علاش ما كيجاوبوش في اسرع ما يمكن؟ راه كاين واحد الامور، كاين وقت. ناخذ مكالمه اخرى وما راه كنشوف كيفاش نقول. هي مشات، سمحوا لي. بون وي السلام عليكم. شكون معايا؟ مرحبا. شنو السؤال ديالك؟ الله يخليك. عرفت واش كاين شي يعني واش كاينه شي فرصه بالنسبه لذاك الوظائف ديال الناس اللي تيخدموا في الفلاحه اللي كيقطفوا المحصول الزراعي مثلا؟ لا بالنسبه للمكسب اللي كتعاملوا معاه نو ما كاينينش. اما بالنسبه الناس اللي عندهم هاد كيف قلت في حلقات راه كاينين هاد لي فيرم وكاينين لي فيرم وكاين السيت كيشي امبلوا فيدرال راه درت على حلقه راه غراتوي. هذا وي كيطلبوا الناس اللي كيشتغلوا في الفلاحه ولكن ماشي الموسميين سيزوني. باش رد البال سيزوني ما كيدخلوش في كندا. لا كنتي تكنيسيان كنتي اي حاجه عندك ديبلوم وعندك لا لونغ وعندك تجربه قدم في كيشي امبلوا مطلوبين هاد الناس هادو. قدم. مرحبا. شكرا ميرسي بوكو. مرحبا. او ميم طون راه كنشوف هاد التعليق ديالكم بخصوص الانجليزي راه كنحاول. الله يخليكم. راه كنشوف لا لاحظتوا واحد القضيه راه كناخذ باغازا ما كنديرش. انا غنجاوب اللي كيطيح بين يدي كنجاوبو. مرحبا. الو شكون معايا؟ السلام عليكم. مرحبا. شنو السؤال ديالك؟ الله يبارك فيك. مرحبا. شنو السؤال ديالك؟ الحمد لله. الله يخليك. عندي ان كيسيون. انايا استاذه ديال لا كويزين. مرحبا. وي دونك بغيت نعرف واش زعما انايا عندي لا بوسيبيليتي باش نتبع اوطون كو كويزينيير. وي عندك الحق. واش عندك ليكسبيريونس في سافير عندك ليكسبيريونس في لا كويزين كتشتغلي؟ عندي لا كويزين كنت كنشتغل من الدار. لا خصك بروف كوم كوا راه كتشتغلي في لا كويزين يعني. بور لو مومون صافي 6 ans انا خدامه فورماتريس اوطون كو كويزينيير كنقري لا كويزين ولا باتيسري.
وي في انستيتيو ديال ليطا. سي سا السؤال زوين لان مهم خص يكون عندك بقى ديال لا كويزين كوم كو فوزيك كتمارسي المهنه ولكن غادي ننصحك بقضيه سيري للبيرو اش 360 وديري سوميتر فوت سي في حطي السي في ديالك ما خصك حتى شي حاجه راه لا لقاو فيك داكشي غادي يتصلوا بك ما خصك والو. صافي ان شاء الله. مرحبا شكرا الله يعاونك. وحاجه اخرى عافاك بغيت نسولك عليها وي هي واش البيرو ديجا عندهم ملي كندفعوا لي سي في واش ديجا هما عندهم اي ام تي خارجه هي والسي ا كيو اولا حتى كتدفع ستيديو ملي كدوز لونتروتيان وكتقبل عاد هما هي كيبريباريو هاد لي دوكيومون. كنظن عندهم ديجا عندهم لو ام تي في دي ميتي سيبلي بحال هاد لا كويزين داكشي. شكرا. اولا لي زانفيرميير. شكرا. مرحبا الله يعاونك. وي السلام عليكم شكون معايا؟ الو شكون معايا؟ بون مرحبا. اون ميم طون شي ناس على شكون معايا هذا نشوف لي جون كي اون ديجا eu l'entretien avec le recruteur H360 c'est quoi la suite la suite غادي تسنى يتصلوا بك يعني لا فيك جميع الامور. سمحوا لي الناس اللي كيتصلوا باش نجاوب بحال هاد الناس هادو غادي يتصلوا بك غادي يصيفطوا لك ان ليا باش ربما ما عرفتش واش طلبوا لك لي دوكيمون طلبوا لك كلشي وغادي يديروا معك الاجراءات الباقيه. بون انك دوزتي لونتروتيان سي ديجا سي ان بون ديبي ديما كنقولها وكنعاودها سي ان بون ديبي. Je peux répondre. Boutseina. Bon. كنشوف اسمحوا لي en même temps راني كنشوف est-ce que les diplômes sont acceptables. Boutseina, il faut un diplôme plus l'expérience. Bon, c'est bon Boutseina راك كتجاوبي مزيان. عرفتي راك كتشوفي في اللايف. Bon. Sinon اوكي. وي السلام عليكم شكون معايا؟ معك عبد الرحمن من الجزائر. مرحبا سي عبد الرحمن شنو السؤال ديالك؟ كما كانت الاخت تاع تونس تتكلم على لي بريبوزي بينيفيسيير حنا ثاني انا عندي ديبلوم اتفاني و11 سنه خبره. احترموا كاين بزاف ما عرفناش وين نسجلوا. هذا المشكل والله. اش 360 راه باغينهم اش 360 البيرو اللي كنتعامل معاه اش 360 حتى الاول. رجع الحلقه راه كاين لو سيت ديالهم سير له ديريكتومون حط السي في ديالك. ها واحد. ثاني حاجه كاين طالون مونريال سير لو سيت راه كاين حلقه خاصه ولكن كتبها بجوجل طالون مونريال حتى هم طالبين. شفتها طالون مونريال شفتها طالون مونريال. حط السي في ديالك والاكس وانا جو كونساي بيرو اش 360 راه عندهم كونطرا دابا مع بور لي بريبوزي او بينيفيسيير. لا في كلشي راه يتصلوا بك ان شاء الله. شكرا. سؤال نقدر نسقسيك حاجه اخرى برك صغيره برك. كنت راح ماركيز ديجا تاع نيو برازويك تاع انيشياتيف استراتيجيك ومازال ما كملتش لا بروسيدور. خاصني برك تاع اللغه اشكون نقدر نماركي فيك شحال من خطره هكا معليش. لا ملي كتابليكو كدير البروفيل ديالك كديرو اون فوا ولكن tu peux modifier ou rajouter في السيت ديالك في البروفيل ديالك تقدر تراجوتي دي شوز وي مي tu fais pas la demande 2 3 fois non une fois ولكن تموديفي. في نيو بروزويك نقدر نماركي ثاني في طالون تاع مونريال. طالون مونريال سي بارا غوفرنمونتال ماشي ان سيت ديميغراسيون سي ان سيت دي زومبلويور tu peux ما كاين حتى شي مشكل. مرحبا الله يعاونك. يرحم والديك صحه خويا. وي او ميم طون غادي نجاوبوا شي ناس كنشوف سا مارش بيان. مرحبا في كلشي كنحاولوا. Après l'entretien, on lance les MT. Marhaba Boutaina, tu veux-tu passer en direct? Je peux t'envoyer un lien. Je peux t'envoyer un lien tout de suite. Parce qu'il y a beaucoup de questions. Diolk.
Après l'entretien, on lance le MT. Bon, انا بغيت نصيفط لك ان lien. Envoie-moi un message. مرحبا. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ مرحبا، بارك الله فيك. تفضل استاذ. الله يبارك فيك. بارك الله فيك. مرحبا، شنو السؤال ديالك؟ انا السؤال ديالي يعني انا من متابعين القناه تاعك. مرحبا. انا بوني فيك الله يسلمك. جوست على لي فيديو الاخرين اللي درتهم انا مهندس في الصيانه الميكانيكيه. فوالا عندي 40 سنه مهندس، عندي تجربه تقريبا 15 سنه هندسه ميكانيكيه. فبعثت لهم H360 ماشي تسمى الطريقه باش نبعث لهم. درت ان سي في كنديان، خدمت ان سي في كندا عباره كنديان، وبعث لما خاطره نبعث لهذاك السيت تاع H360. وي هذه هي. وي سي سا سي اكزاكت. سوميتر فوت سي في، غادي تمشي لو سيت ديالهم، كاين سوميتر فوت سي في وحط السي في ديالك. الفول سوميتر. وي ماشي تسمى، حبيت نتاكد من الطريقه. سوميتر فوت سي في سي بون، وحط فيها المسائل ديالك، حط فيها السي في ديالك. فوالا H360 هذاك هو السيت، نعاود نبعث فيهم ديال سيدون سوميتر. هذه هي. وي ميرسي بوك. ميرسي، بارك الله فيك، شكرا. الله ينورك ويعطيك الصحه، واحد من مشجعين القناه تاعك. مرحبا وشكرا، والتوفيق لاي واحد. بارك الله فيك، شكرا. يعطيك الخير ان شاء الله تربح. مرحبا. C'est beau, Boutaina. Bon, c'est bon. Je sais, malheureusement, j'ai de rencontre. Essayer de. C'est des questions. Questions ديالك هادو. كتجاوبي في لو شات، سي بارفي، سي bon. ناخذ سؤال واحد اخر. الو، وي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله. شكون معايا الاخ؟ شكون معايا؟ الله يخليك. معك عبد الاله بالحواجب من الجديده. مرحبا، شنو السؤال ديالك؟ عندي معك عبد الاله بالحواجب من الجديده. مرحبا، شنو السؤال ديالك؟ عندي ان كيستيون، جي ان اونترونتيي دومبوش افيك مع من؟ عندي اونتروتيان دومبوش لو 12 اكتوبر مع المشغل الكندي. شنو النصيحه ديالك؟ وي مع المشغل الكندي غيجي لمراكش لو 12 اكتوبر. وي سي كوا لا كيسيون؟ الو. وي وي. اول حاجه كنقولها في الحلقات ديالي دائما، فوس بريباري لونتروتيان ديالك. سير شوف معلومات على داك لا كومباني اللي غادي هذاك المشغل، حاول تاخذ عليه معلومات في لو سيت دانترنت ديالهم. ميتريزي شويه لا لونغ، وجد راسك يكون عندك الواي فاي ولا الانترنت بيان شارجي، يكون مزيان في شي بلاصه ما فيها الصداع، ما يكونوش الولاد والصداع وداك الشيء. بقى كالم لي سوريون با ترو. هذا هو النصيحه اللي غادي نعطيك، ولكن حاول تجمع عليهم معلومات. اسمع لي يا خويا، عندي دي راه. وي كنسمع معاه في مراكش، هو اللي غيجي لمراكش. بون غادي يديروا معاه انديفيديول، يعني بريزونسيال، سي سا، مباشره معاه، غادي يكون حاضر تما. الو. وي لي ميم كونساي، خصك تجمع معلومات. راه كتبان لي هادشي كيتقطع عندك. انا غادي نعاود لك، جمع المعلومات على هذاك المشغل ديالك ملي غادي تشتغل معاه، اش كيعملوا، شنو هما دي زانفورماسيون سور لور سيت ويب، وحاول تكون بون تميتريزي شويه لا لونغ، كالم سيريو اونيت، وداك الشيء اللي في الكومبيتونس ديالك غتجاوب عليها. شكرا سعد الاله. ميرسي بوكو. لا، انا واحد القضيه، الله يخليكم الناس كيسمعوا. استشارات نو، لي كونسلطاسيون نو، اون ني با ايسي بور لي كونسلطاسيون. ما كاين استشارات في الهجره وداك الشيء نو. حنا كنتكلموا كنبسطوا هاد الاسئله والاجوبه على المكتب وعلى هادشي اللي واقع ديال سوق الشغل اللي محتاجين له في كندا، سيرتو في هاد الميادين اللي محتاجين ليها. اما
استشارات نو الله يخليكم با كونسلطاسيون. جو فو با رونتري اون كونفلي دانتيري اي سوي با سبوزي دو الفار باش نتفاهموا. كنتو هادشي ديال اجراءات تسهيلات، هادشي على عقود العمل، على هادشي اللي واقع، هادشي اللي في ميدان الشغل، انا معاكم مرحبا. باش شي واحد يسولني هكا راه غادي نقطع، غادي باش نكونوا اونيت. وي السلام عليكم، مرحبا، شكون معايا؟ الو السلام ورحمه الله، اخي كريم. وي مرحبا، شكون معايا؟ معك الاخت شريفه من الجزائر. مرحبا، متشرفين. شنو السؤال؟ مرحبا بك، الله يحفظك. انا مهندسه الدوله في وعندي خبره 10 سنين في الالكترونيات، 3 سنين كوم شاف دو بروجي. سؤالي كالاتي: انا انسكريت في اش 360. وي حطيت السي في نتاعي على حساب ما حطيته في القناه نتاعك، خدمت سي في كنديان. لحد الان ما عندي حتى صافي بريسك 2 سيمان ولا اكثر من اللي حطيته، ما كان لحد الان حتى ريبونس من عندهم. وسؤالي الثاني بخصوص معادله المشاهدات، الشهادات عفوا. بغيت ندير انسكري في برنامج نيو برونزويك، وبصح الان ما عنديش معادله الشهادات. اسكو نجم نانسكري ومن بعد عاد نلحق المعادله؟ وي ممكن ديريها، ولكن دو بريفيرونس ديري المعادله قبل، وديري لي تيست لينغويستيك قبل. لي تيست لينغويستيك عندي كمل في نوفمبر. بغيت نستغل، قلت بالك نانسكري بيه دروك زعما نقدر نستغلها قبل ما يكمل لي في نوفمبر. وي عامين يكمل لي. ممكن ديريها ونجاوبك. الاش 360 سي سور راه لا لقاو لك، حيت بور لانستون دي زانجينيور ماشي دي ميتي بالنسبه لهم، هما اللي عندهم دي كونطرا بحال لي بريبوزو بينيفيسيير، بحال لي شيف كويزيني، بحال وي هادو محتاج لهم تو دو سويت. بالنسبه لكم ديري سوماتر فوت سي في السيت ديالهم، يفو اتوند، فو ايت باسيون. وكيف قلت لك انت طالون مونريال اوسي، الناس راه ما عارفاش هاد طالون مونريال، ما عرفتش تعرفيه، سير حطي السي في ديالك وابليكي. راه هذا السيت عملوه لي زومبلويور ديال مونريال اي لي ريجيون كلهم، دوك الشركات الكبار بالنسبه بور لي زيترونجي اللي فيهم هاد لي كاليفيكاسيون بحالك، ممكن سا بو مارشي لا فيك الشروط كلها. شكرا، مرحبا، بارك الله فيك. شكرا، الله يعاونك. الصحه. شكرا. بون كنظن j'ai déposé mon CV sur le site H360 comme électromécanicien avec un diplôme en électronique, expérience plus de 20 ans dans le domaine de maintenance industrielle. Pas de réponse. Il faut être patient. يلا كنقولوا سي نبيل، il faut être patient لان هادشي راك عارفين ماشي شي حاجه ديال اون سيمين دو سيمين، راه دي ما عرفتش انا واش دي سي دي سونتين سي في ودي دوموند، وهادشي راه كيبغي يتفلترا، كيبغي لي ريكروتور كيقلبوا كيشوفوا، و سا برون دي طون. هذا راه بروسيسوس فيه الوقت. غتسمحوا لي واحد الدقيقه تكلموا معاك وثاني ما فهمش بغا تقول افيك ان باك. بون وي ناخذ مكالمه اخرى. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ وي السلام عليكم، مرحبا. بارك الله فيك، معك اخويا يونس من مراكش. مرحبا، الله يبارك فيك. عافاك، بغيت نسولك دابا انايا عندي ليسونس بروفيسيونيل اون جيني انفورماتيك، و ميم طون عندي اكسبيريونس في لانيماسيون اوتيلري. انا جو سوي ماجيسيان بروفيسيونيل، وفي نفس الوقت جو سوي انفورماتيسيان افيك اون ليسونس بروفيسيونيل. دخلت لو سيت ديال اش 360، لقيت دي زوفر في لانفورماتيك ولقيت دي زوفر في لانيماسيون، وانا ما عرفتش اللي نقدر نمشي به، زعما لو بلو فيت ولا زعما شنو اللي عندك. نو ما ديرش هذا الخطا هذا. شنو اللي عندك ليكسبيريونس كورون دابا اللي اش كتعمل دابا هاد ديرنييرمون؟ دابا انا ديرنييرمون خدام فريلانس في ديفلوبمون انفورماتيك. بون هاك جاوبتي او ميم طون كندير دي شو، يعني وقت ما كان شي انيماسيون في شي بلاصه جي باسي على التيلي و با مال دو فوا، يعني كنديرهم بجوج اون فيت.
انا حسب ما فهمت عندك ليكسبيريونس وعندك الدبلوم بون في الانفورماتيك راه سي ان دومين تري سوليسيتي هنا في كندا في كيبيك مطلوبين لي زانفورماتيك غتمشي في الانفورماتيك سي سور سير الاش 360 وسير الطالون مونريال وسير الكيشي امبلوا ثلاثه حط لي سي في ديالك يكون على الطريقه الكنديه راه لي زانفورماتيسيان لي ديفلوبور لي بروغرامور كلهم هادو تري دوموندي يعني نفك هاد الشروط الله يسهل عليك. شكرا. دابا انا حطيت السي في غير في اش 360 طالون مونريال وكيشي امبلوا. طالون مونريال كيشي امبلوا. كيشي امبلوا راه كاين حلقات عليه كيشي امبلوا. شكرا الله يعاونك. بارك الله فيك. شكرا. مرحبا. وي j'ai obtenu un contrat de travail. En même temps, si j'obtiens un contrat de travail, puis-je voyager avec la femme maison? Oui, هذا سؤال جاوبنا عليه حتى المكتب جاوب عليه. من الأحسن كتدخل ولادك والولاد والمدام في الأول في لا دوموند ديالك. البيرو اش 360 وغيرهم كاينه هذه القضيه هذه خاصك تدخلهم في الاول يجيو معك واحسن حاجه ديرها. سينون الا جيتي بوحدك ومن بعد عابش بغيتي تجيب المدام وتجيب الولاد ça va coûter cher ou compliqué. الناس راه حصلوا في هذه القضيه هذه كيجيو بوحدهم وكيحصلوا ça coûte cher. ومن الاحسن ان المدام ديالك من تجي غادي يعطوها ان بيرمي اوفر بيرمي ترافاي اوفر تقدر تخدم في اي مكان وغادي تعاونك. بون سمحوا لي راه كنحاول نجاوب او ميم طون. واحد القضيه بالنسبه للناس هذا النيميرو دو واتساب راه ابري هذا اللايف كيديزاكتيفا يعني راه ما غاديش تلقاو شي جواب ولا شي حاجه اون بو با ريبوند باش الناس اللي كيسمعوا هذا الشيء الله يخليكم. راه الواتساب كيكون خدام هذا النيميرو مني كيكون لايف ينفو كيتحيد لايف راه كنديزاكتيفيو هذا ستا نيميرو ابار كيديزاكتيفا. بون جاوبوا واحد سمحوا لي. وي اسمح لي. وي السلام عليكم شكون معايا؟ نهارك طيب. اهلا وسهلا مرحبا. الو. وي كنسمعك مرحبا. سيد فتحي من ليبيا. مشرفين الاخ فتحي. الحمد لله. شنو السؤال ديالك؟ الو تسمع فيا؟ انا نسمعك مزيان. شنو السؤال ديالك؟ انا بنسالك انا السؤال نبي نعرف المنظمات الانسانيه والمنظمات اللي تساعد في ذوي الاحتياجات الخاصه في الهجره الى كندا نبي نعرفهم. يوم واحد قال لي موجودين في موقع الهجره نتاع الحكومه الكنديه. خشيت عن الموقع ما فيش كلام. هو قال لي فيه منظمات انسانيه وفي منظمات زي ما نقول اهليه تساعد في ذوي الاحتياجات الخاصه في الدخول في الهجره الى كندا. كاينين على الموقع ديال الهجره ديال كندا نعم. وكاينين حتى راه كاين مكاتب تابعه للامم المتحده كنظن راه كاين حتى في ليبيا كاين. لا انا ما نحكيلكش على حكايه الامم المتحده. انا نحكي لك على الكنائس والجوامع والمنظمات الانسانيه. انا عندي ولدي عنده التوحد عرفت. فهمتك على اساس نتعامل معاهم. في وحده جمعيه مره انا كلمت عندي صديق لي في كندا كلمهم قالوا لا احنا نعدوا في مدربين اما احنا ما نجيبوش في الوحد. وي احنا ما عندناش القصيه. انا نبي المنظمات هذو في اي موقع نلقاو. كان عندك موقع ابعث لي هذا. غنحاول ان شاء الله لان كاينه مواقع على موقع الهجره الكندي نعم. وكاينين حتى مواقع ديال ما كملش الجواب ديالي ديال منظمات تابعه للامم المتحده. شوف السفاره ديال كندا اللي عندكم ولا السفاره ديال شي دوله بحال امريكا كاينين. ولكن ان شاء الله غادي نحاول نعمل شي حاجه باش انا تعرف السفاره في ليبيا مسكره. سي سا وي فهمت. وما فيش اقرب وحده الا في تونس وتونس حاليا مسكره على الليبيين يعني. فهمتك. وي انا في حكايه المرض نتاع كورونا ما صعب شويه. واخا شكرا. نحاول ان شاء الله نديروا شي حلقه على هذا الموضوع. شكرا لك. انا نبي منك حاجه واحده
لان هم توا المده اللي فاتت في واحد عضو مصري في البرلمان قال احنا فيه حالات انسانيه في 2020 دخلوها حوالي 5000 حاله، قال منهم ذوي احتياجات خاصه. انا هذا ولدي ذوي احتياجات خاصه، لان كان بتخش بالطرق الثانيه ما فيش كيف، لان بالنسبه لنا احنا الليبيين تمشي لتونس بتقدم في اللجوء عن طريق الواحد ما يعطوكش. فهمت السؤال ديالك، ان شاء الله نحاولوا نجاوبوا في حلقه مفصله على هذه. شكرا لك، اللقاء استاذ. شكرا، بارك الله فيك. شكرا يا باشا، عشت. شكرا. لان كاين شي اسئله كيف قلت راه ما يمكنش تجاوب عليها في اللايف، وبحال هذا السؤال شويه فيه بزاف الاسئله، فيه بزاف الشرح وفيه بزاف التفاصيل وما يمكنش تجاوب عليه في دقيقه، وكنحاول باش الناس الله يخليكم وجدوا السؤال بحال الناس الاولين سيتي بارفي، قليل بريسي كلير و يكونش طويل باش كلشي نحاولوا كلشي ندوزو بزاف اون ميم طون، كلشي يستافد. الناس كيصيفطوا لي دي ميساج الله يخليكم، راه جو بو با ما نقدرش نجاوب في وي انا نجاوب. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ وي السلام عليكم، شكون معايا؟ وعليكم السلام، معك الاخ وحيد من الجزائر. مرحبا الاخ وحيد، تفضل شنو السؤال ديالك؟ السؤال تاعي حبيت نسقسيك من قدام خطره حب نتصل بك والحمد لله كي حكمتك. حبيت نعرف الطريقه الجيده كيف ندير ملف هجره لكندا، على خاطرش انا مهندس عندي 15 سنه خبره، والزوجه بسيكولوج عندها 7 ans ديكسبيريونس. وش هو البرنامج اللي راك تشوف فيه الاقرب ولا الاكثر حطا؟ وي هذا السؤال هذا راه دابا هذه استشاره كتسول فيها، هذه كونسلطاسيون، ولكن ما نقدرش نجاوبك حيت ما نعرفش الملف ديالك و سوي با ابت باش نجاوبك على هذا السؤال هذا. اللي غادي نطلب منك بغيتي تقدم على عقود عمل او طونك انجينيور اش 360 ولا غيشي امبلوا ولا طالون مونريال، ثلاثه pour avoir un permis de travail, une offre d'emploi. معليش تقدر تعاودها لي؟ H360 guichet emploi. Oui, Talent Montréal. Talent Montréal. اما بالنسبه للبروفيل ديالك وداك الشيء ما نقدرش نجاوبك، لان ما عارفش البروفيل ديالك شنو هما لي كاليفيكاسيون لي كومبيتونس نو تيست لينغويست، بزاف الامور، وهذا امور كتخص شي واحد اخر ماشي انا. شكرا لك. انا في بالي كي قلت لك 15 ans ديكسبيريونس صافي جو لو ميتريز سو دومين. وي شكرا. العفو. شفت واحد الكومونتير بون تولي جعفراني. بون انا دوزت بوتينه. وي بون الناس اللي كتشوف هذا سمحوا لي الله يخليكم غادي باش نجاوب على هذه. S'il vous plaît, demande aux gens de mentionner mon nom dans les commentaires pour que je puisse répondre quand ça concerne le H360. كنظن الناس راك شفتوا. باش نعرفكم بهذه بوتينه جعفري راه بون هي لا ديريكتريس ديال سي سا ليكيب د لافريك ديال ريسورس هيومان H360. انا دوزت لكم الكومونتير ديالها، راه كتحاول تجاوب الناس في لي كومونتير في الشات اون ميم طون. يعني اللي عنده شي حاجه كتخص المكتب H360 اللي كيعطي العقود مجانيه بدون وسيط، بدون اي مشكل، بدون اي مبلغ مادي وش حاجه، راه تحاول تجاوبكم في الشات شي حاجه كتخصهم هما اون ميم طون. ها هي راه مخلي راه كتسمعي راني بون جو في ليسي طون كومونتير افيشي باش كلشي يشوفوا. راه كنحاول سمحوا لي الناس اللي كيمشيو لي زابيل ديالهم، راه كنحاول داكشي. راه انا ما كنشوفش شكون كيعيط، كنشوف ان نيميرو
مرحبا ناخذوا هذا. وي السلام، شكون معايا؟ السلام عليكم، شكون معايا؟ عفاك. وي كنسمعك. انا عندي ديبلوم ديال الكوميرس وعندي ميتريزي لونغ فرونسي، ولكن الاكسبيريونس ديالي ما عنديش. يمكن لي نلقى شي كونطرا؟ لا ضروري، بغيتي الصراحه هي هذه كنقولها وكنعاودها. خصك 3 حوايج: ليكسبيريونس مينيموم 1 an، بعض المرات سي 2 ans، والدبلوم وتجربه. كنصحك خاصك تشوف دير ليكسبيريونس دو طرافاي ضروري باش ما يكذبش عليك شي واحد في لي كونطرا طرافاي. شكرا، الله يعاونك. شكرا. وي بون الو، شكون معايا؟ شكون معايا؟ كنسمعك. مرحبا، شكون معايا؟ الله يبارك فيك. معك سي خالد من مدينه اكادير. مرحبا، سؤال. عندي الاكسبيريونس كوم سيرفور. اسمح لي، اكسبيريونس كوم سيرفور. وي هي قدمت السي في ديالي في سي ديال اش 360، ولكن بارفو كندخل لو سيت لي زوفر ديال السيرفور ما كنلقاهمش. ما كتلقاش سيرفور. درتي حطيتي السي في ديالك بوتينا، راه كنظن كتسمعي هذا السؤال هذا. حطيتي السي في ديالك في سوميتر فوتر سي في، دخلتي السي في ديالك؟ اي دخلت السي في ديالي. وي، وما كاينش سيرفور. بون واش في الريستوراسيون واش بون هذا السؤال كنظن. وي كنسمعك. كاينين بزاف لي زوفر ديال كويزيني. وي كويزيني، شاف كويزيني. وي وي سيرفور كنظن سيرفيس على كليونتيل، ولكن هذا السؤال هذا غادي تجاوبك عليه بوتينا. سي سيغ راه كتسمعني، غادي تكتبها في الشات ولا صيفط لي ميساج. بالطبع مع الحلقه غادي نجاوبك على هذا السؤال هذا. انا كنظن سيرفيس على كليونتيل. وي ولا كان شي حاجه اخرى؟ شكرا. وي بالنسبه الله يجزيك بخير، بالنسبه اللي عنده الاكسبيريونس في شحال من دومين، بالنسبه للسي في، واش كل سي في واش ممكن لي ندير مثلا جوج ديال لي زيكسبيريونس، ندير جوج ديال الحسابات في اش 360 وندير كل سي في بلا واحد السي في يجمع فيه كل شيء؟ نو، شاك كل سي في بوحدو، كل سي في بوحدو، ما ديرش جوج في خطره، كل سي في بوحدو. ممكن لي ندير جوج ديال لي زاكونت ياك، ندير جوج ديال الحسابات. سؤال زوين، غادي نجاوبك عليه او ميم طون. اسمح لي بور لانستون. عندي ليكسبيريونس كوم عندي اكسبيريونس كوم برودكسيون. خدام عامل في مصنع ديال الزيوت النباتيه والزبده، معمل كبير، كنت خدام فيه تقريبا شي 4 سنين. واخا، شكرا. انا غادي نجاوبك على السؤال، الله يخليك. اسمح لي بور لانستون. شكرا. كنظن بوتينا راك سمعتي بحال هاد الاسئله هادي، خصك انت اللي تجاوبي عليهم في الشاط. الا بنتي في الشاط غادي ندوز الكومونتير ديالك. راك جاوبتي وحده فوا افوار ان ديبلوم اون كويزين. وي نو، جاوبي على السؤال الاخر داك باش كلشي يشوفوه ان ميم طون. كنظن سمعتي سوني با ان دومين اون دومون دو كيبيك. ديزولي الحلقه. وي الحلقه سي سور ما راك ما مطلوب بالبيرو باش كنقولها كنعاودها، ما مطلوبينش. نو، الا في البرتا كاين شي واحد كيكون عنده 2 صالونات 3، سي رار هاد القضيه، سي رار كيقدر يدير لك وكيلقاو مشاكل بالنسبه للناس ديال الحلقه. nous avons des postes. شنو هادي؟ nous avons des postes en administration. c'est bon. كنظن جاوبتي تازي اسماء. ناخذ هذا وجاوبني على الاخر حتى هو، الله يخليك. السلام عليكم، شكون معايا؟ وعليكم السلام، انا وحده من الجزائر. مرحبا، السؤال. واش راكم لاباس؟ الله يبارك فيك، بارك الله فيك. الحمد لله. عايشك خويا، حابه نسقسيك على كونستركسيون. عندي تكنيسيان سوبيريور اون جيني سيفيل. وي اسكو كما نقول هذا الدبلوم تاعي اسكو يعني يحتاجوه ولا ما يحتاجوش في كندا؟ وي محتاجينه، بلوس ليكسبيريونس لا لونغ محتاجينه. عندي ليكسبيريونس 4 ans. سي بون. عندي
ندير ان بيتون انتربريز صافي شيف دونتربريز وشيف شونتي. عندي لونتربريز تاعي صافي عندي ريجستر كوميرس. عندك فيزا كوميرس؟ عندي ريجستر كوميرس وي ريجستر كوميرس وي ممكن عندي لونتربريز تاعي انا. هو فهمتك وي كوم وي افير ديالك انت وي فهمت السؤال ديالك. قدميه على البيرو حتى هو اش 360 ودائما كنصح كاين شي امبلوا حتى هو وطالون مونريال هادو ثلاثه قدموا فيهم. وباش نجاوبك على الدومين ديالك وي سي تري دوموندي الدومين ديالك. شكرا. عارفه صحيت خويا عايشك. دقيقه. Est-ce que vous avez des postes pour les serveurs en restauration ou hôtellerie? هذا سؤال زوين بوتينه كتسمعيه جاوبي عليه. لي سيرفور راه دابا جاني دو زابيل على هاد السيرفور جو سي واش كيدخلوا في سيرفيس على كليونتيل جو سي با نتوما عارفين. كثروا عليك الاسئله. ونحاولوا بون اسمحوا لي واحد دقيقه او ميم طون دقيقه الله يخليكم. سيرفر postez chez H360 et j'espère que m'accepter ce service en restauration. Merci beaucoup. Bon, oui. en même temps ناخذوا هذا. وي السلام عليكم شكون معايا؟ السلام عليكم سيدي. وي مرحبا شنو السؤال ديالك؟ السؤال ديالي عفاك هو انني دفعت السي في ديالي اش 360 وعندي ديبلوم في انفيرمي وديبلوم في كوزين. اوكي ولكن اش كتشتغل دابا؟ شنو واش كتشتغل صافي ان نون اش كتشتغل عام هذا؟ لا دابا حاليا انا عندي كنقرا في لافاك حاليا ما كنشتغل في شي حاجه وما عندي اكسبيريونس في كويزين وعندي اكسبيريونس في انفيرمي. امتى اخر مره اشتغلتي؟ امتى خليتي الخدمه ديالك تقريبا ما بقيتيش خدام؟ ما بقيتيش العام اللي فات وجاتني خدمه في واحد الكلينيك انايا سميتو الشيخ زايد وما قبلتش فيه الخدمه. اوكي حيت نورمالمون ليكسبيريونس ضروريه تكون اكتيف سيرتو بالنسبه لي بريبوزيو بينيفيسيير. حيت بالنسبه لك انت انفيرمي تابليكي في لي بريبوزيو بينيفيسيير اللي درنا الحلقه البارح اللي باغي المكتب. كنظن تبعتي الحلقه ديال عندك وقدم وانا عندك ليكسبيريونس وعندك لا لونغ وعندك لي ديبلوم. شوف لا لونغ موين فرونسي فونكسيونيل سي سا فونكسيونيل سي بون بون tu communiques tu comprends هذا هو المهم فونكسيونيل. قدم في اش 360 راه باغيين دي بريبوزيو بينيفيسيير وسير حتى طالون مونريال قدم فيه ولكن سير البيرو اش 360 راه البارح درنا حلقه خاصه بهاد لي بريبوزي وكيباك كيف كنقولوا كنعاود راه محتاجين ولاو كيعطيو $15,000 لي زانفيرمي انفيرميير ديال هنا ماشي ديال برا ديال هنا باش يخدموهم باش يخدموا. كنتمنى حد بالتوفيق. شكرا بزاف الله يسهل عليك. en même temps كنشوفوا لي كومونتير ديال الناس. مرحبا. وي plus que 10 ans bon dans le monde d'hospitalité service clientèle réception hôtel supervision réception hôtel casa j'ai dépensé H360 c'est Mimoun. Il faut être patient, il faut attendre. الراجي بن ميمون فوا اتونط فوا ايت باسيون. راه كيف كنقول دائما فيك الشروط وفيك لي كونديسيون داكشي سوي سور اي سيغتان راه هما غادي يتصلوا بك هما غادي يسرعوا الاجراءات. Vérifiez si je vous ai répondu avant de renvoyer les questions. Ouais. oui بوتينا سي كوم سا. وي الاسئله كتعاود سي فري الناس كتوقع. الله يخليكم وسي السؤال اللي جاوبنا عليه بلا ما تعاودوا تكتبوه داك الشيء لان ما بغيناش نكرروا نفس السؤال.
شكون معايا؟ وي اسمحوا لي. او ميم طون كنحاول نجاوب على قد المستطاع. اسمحوا لي ما جاوبتوش ما يتقلقش، راه غيكونوا لقاءات ونحاولوا نديروهم 2 فوا 3 فوا بار سيمين. اول حاجه كنأكد عليها الله يخليكم الناس، هاد النيميرو دو واتساب جوست بور لو لايف. ملي كنكون على المباشر، ملي كيتحيد المباشر راه اوتوماتيكمون جو ديزاكتيف، وما نقدرش نجاوب الناس على لي ميساج بيرسونيل ولا لي ميساج مكتوبين. ما تقلقوش، بو با، راه ماشي درناه ان مويان دو كومونيكاسيون، وسيله باش تكون الشفافيه. السؤال كيطرح كلشي كيسمعوا، كلشي كيستافد. الوغ الله يخليكم ما تقلقوش علاش ما جاوبتينيش، علاش هادي جو بو با باسكو جو ديزاكتيف، ما كيبقاش خدام. دونك ناخذوا هذا. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ خديجه من المغرب. مرحبا. السؤال اخويا انا عندي الاكسبيريونس عامين في لاكويزين. عامين سي بون. وبعدين عندي الدبلومه ديال التنميه البشريه، ممكن ولا لا خصو يكون معترف به؟ سؤال زوين ديال التنميه البشريه. كنظن سي فوزابل. بوتينا الا كتسمعي السؤال، التنميه البشريه وعندها ليكسبيريونس. بون غادي وي وحزر بالزرب عافاك. وبالنسبه للراجل عنده ليكسبيريونس في تسيير مقاولات 12 عام، عنده الدبلوم ديال التكوين المهني. التكوين المهني مطلوب، التكوين المهني ديال المغرب مقبول. وبالنسبه لتسيير المقاولات بور لانستون في المكتب نو. اما بالنسبه لك انت، هو عنده لي كاليفيكاسيون اخرين، شروط اخرين، ممكن يقدم في بلايص اخرين. كضرك على المكتب غادي نجاوبك عليك انت. كنظن راه غادي تسمعك الاخت السيده مكلفه وغادي نجاوبك. عاد تصنتي الحلقه، الله يخليك. شكرا. واخا شكرا اخويا. وي بوتاني الا سمعتي او ميم طون سميتها، ما نسيت على شمن هي البلاصه ديالها. بون ديبلوم ماشي غير معترف به. واش ممكن واش معترف به في البيرو ولا لا؟ سي كوا التنميه البشريه؟ التنميه البشريه سي كوا التنميه البشريه؟ c'est un organisme para gouvernemental municipal. نبغينا نقولوا بحال عندنا هنا الميونيسيباليتي وشي حاجه. هاد لي فورماسيون ديال ليكول كيفاش غادي نقول هنا في كيباك داكشي ليكول دو فورماسيون، ولكن ماشي غوفرنمونطال. هي هذه التنميه البشريه. يعني كنظن كبرتي هنا واقيلا ما بقيتيش عاقل شي. هي با غوفرنمونطال، هذا هو المهم. ماشي بحال لي دو بي هنا ولا شي حاجه، ولا واش ممكن تقدم ولا لا. كنظن شرحت لك. اسمحوا لي ميم طون. وي السلام عليكم، شكون معايا؟ الو السلام عليكم، انا من الجزائر. مرحبا. السؤال؟ الله يسلمك خويا، حبيت نسقسيك. انايا بون عندي ليكسبيريونس في الخياطه. كانت عندي اتيلي دو كونفيكسيون و بون بعد حبست بون انا عندي 20 ديكسبيريونس. صحيتك لي ريجيست كوميرس تاعي لي سون ديكلاري غير 5 سنين برك. وعندي ليكسبيريونس في لا كويزين 7 سنين. لا كويزين 7 سنين. واش كتبراتيكي لا كويزين؟ vous travaillez pour l'instant ou vous avez arrêté ولا comment ça؟ شنو لو ستاتيو ديالك؟ نو دوك باسكو بون حبست لاتيلي تاعي، دخلت في لا كويزين باسكو حلينا ريستورون ان فاست فود تاع ما مير وخدمنا فيه كامل حنايا بون ولادها. خدمنا في كويزين ومن بعد حبست ودوك راني في تركيا راني نخدم. عاود وليت الخياطه صافي 2 ans de ça. بصح هنا في تركيا اون ني با ديكلاري.
على بالك لي سون جيمي ديكلاريوهمش. Ouais, je comprends. Ouais, mais malheureusement غادي يطلبوا لك une preuve d'expérience minimum 1 an هاد 2020 لان انا عندي لي ريجيست كوميرس تاعي باسكو كانت عندي اتولي تاعي لاتولي تاع خياطه كنت نخدم. نو كنهضر في لا كويزين. Pour la cuisine حنا qui nous intéresse parce que les cuisiniers chefs cuisiniers sont dans monde. لا كويزين عندي خدمت كوزينه قاعده زاد من الجيرون حتى الكوزينه. اوكي 7 سنين. فوالا. وقدمي في اش حتى 2017. اوكي الا عندك هادشي اش 360 ديري سوميتر فوت سي في il faut attendre لا رانا فيك داكشي غادي يتصلوا بك راه هما ميم كيسمعوا اون ديريكت بور لانستون راه كيسمعوا هادشي اللي كندوزو باسكو من 2010 حتى 2017 وانا نخدم في الفاست فود. وي مرحبا لا عندك هاد الشروط قدمي ما خسرتي والو شكرا لك الله يعاونك. داكور يعطيك الصحه ميرسي بوكو. بالنسبه للسيده اللي سالتني على تكوين ولا التنميه البشريه كنظن راه جاوبات الاخت جاوبات السيده المكلفه ما كيقبلوش الدبلوم مالوغوزمون مع الاسف ما كيقبلوش الدبلوم حسب ما فهمت سي با اكسبتي. بالنسبه راه كنظن جاوبات سي سا راه شفت الجواب ديالك بوتينه وي كندورك جاوبتي على السيده قلت لك ديال التنميه البشريه سبونطاني اوكي فيتين دومون سبونطاني بون ولي واحد الدقيقه الله يخليكم اون ميم طون راه كاين شي حاجه غادي نجاوبوا عليهم اون ميم طون الناس اللي ما سعفهمش الحظ ديزولي كان راه ماشي ما كنبغيش نجاوب راه كيجوني دي زابيل بزاف كنحاولوا داكشي راه باغازا يعني اوفلاي كيف كنقولوا هنا فلاي وي بون راك خدامه بوتينه سي بون راك تجاوبي في الناس سي بون الناس شوفوا لي شات الله يخليكم اللي كيسمعوا الحلقات داكشي اللي كيكتبوا الاسئله ديالهم في لي شات راه السيده كتجاوبكم او ميم طون ولكن ملي كتكتبوا بالفرنسيه راه كتجاوبكم شوفوا كتجاوبكم الاسئله ديالكم بون هذا فيتين كونتي سبونطاني بون هذا شفناها ناخذوا هذه وي السلام عليكم شكون معايا السلام عليكم وعليكم السلام شكون معايا هشام من المغرب لكن مقيم في السعوديه. مرحبا. السؤال حاليا خدام ماناجر هنا في السعوديه تقريبا 10 سنين في مطعم ايطالي. مي السؤال ديالي هو انني عندي دبلوم ايكول بريفي ديال اوتيلير. عندك معتمد ولا هو معتمد في المغرب بس حبيت اسال واش معتمد وي يقبلوا وي كنظن مقبول وعندك ليكسبيريونس كتقول في ريستورون ايطاليان غرياد ايطاليان سي سا لا ايطاليان فرونسيز انترناسيونال هذه اخر خدمه حاليا لساتي الحين داوم مطعم ايطالي الحين من 5 سنوات في مطعم ايطالي. كنظن ما شفتيش الحلقه ديال البارح كنظن ان المكتب راه كيقلبوا على هاد الناس الشاف كويزيني وكويزيني بحال هكا اللي عندهم هاد ليكسبيريونس في هاد لي ريستورون. انني سويت انترفيو مش في المكتب نفس المكتب وانما مكتب ثاني. فهمت علي لانهم انا غادي نجاوبك اسمعني الله يخليك انا حساب ما فهمت منك راه فيك الشروط كويزيني شاف كويزيني في الشروط بغيت نقدم انايا وانما فاش دخلت للسيت المشكل انك السيت لازم له شنو نقول لك كيف نوضح لك اياها انه لازم يدخل على الصور يدخل فهمت علي وي فهمت عليك شوف كتفهم الفرنسيه كنظن لازم له اشياء كثير علشان يقبل السيت فهمتيني هذا هو لانني عن طريق الجوال ما نعرف واش سي صا حاول باورديناتور واحد القضيه واش انت في لو سيت اش 360 سي سا اش 360 نعم كتبان لك ديك السوميتر فوت سي في كتبان لك نعم تما حط السي في ديالك فاش بغيت ننزل السي في كتب لي 5 ميجا بكسل ما بعرف واش
الصوت عندك قطع. اسمعني الله يخليك باش الو. نعم ركز معك. سي سا باش نجاوبك عليها. انت فيك الشروط كنظن كيسمعوك ساهم سير النقطة الثانية هو أنني شوية فرونسي شوية مي لونجلي مزيان فرونسي يعني التواصل كاين بس نحكي أشياء ثانية غير ريستوراسيون صعيب. داكوغ ماشي مشكلة. ابليكي الله يخليك راه كيقلبوا على الناس بحالك وداك الشيء تفاصون راه هما اللي غادي يجيو غادي يشوفوا يقيموا اللغة ديالك وداك الشيء. أنني ممكن نتقل من هنا ما عنديش مشكل لأن رب العمل يعني أنايا فهمتيني يعني علاقتي معاه زوينة. إلا جات فرصة بحال هكا ما عندي حتى شي إشكال بالعكس. صافي ماشي مشكلة. قدم وكنتمنىك التوفيق الأخ. شكرا. الله يعاونك. شكرا وحياك الله كنشكرك على المجهودات اللي كتقوم بها. مرحبا شكرا الله يعاونك. بارك الله. واحد القضية بحال هاد السيد هذا غادي نوريكم واحد القضية بزاف. سكرين اون ميم طون اش 360 ها هم. كنظن كتبان لكم بوتينا راه كتشوفي هادشي كنظن تنسي باش شرح بحال هاد السيد وداكشي اللي كيسمعوا هاد الحلقات. حطوا لي سي في ديالكم هنا. ها هي سومات فوت سي في كتبان لكم كاينين هنا لي بوست داكشي اللي طالبين تو سويت ولا كتجيو هنا سومات فوت سي في. سي سيغ خص يكون على الطريقه الكنديه ما غاديش نعاودوها يكون بالفرنسيه وعلى الطريقه الكنديه وخصكم تفتحوا حساب يعني تدخل الميل ديالك الكوريال والمسائل باش كيولي عندك ان كونت يعني ميل هادشي كله مجاني باش كيعرفك السيستم وكيعرفوك وكتدخل السي في ديالك. انا كنظن انا المهم درت معكم البارطاج باش تشوفوا الطريقه. ونغات بون شكون معايا؟ مرحبا. وين اسمحوا لي واحد الدقيقه. الناس لي ميساج وسمحوا لي انا ما نقدرش نجاوب على لي ميساج وداك الشيء جو بو با باش نتفاهموا. الناس مكالمات وي ميساج نو. وي سلام شكون معايا؟ الو السلام عليكم. عليكم السلام. شكون معايا؟ السلام عليكم. صافا مزيان بارك الله فيك. واش باقي لايف ولا ساليتو؟ باقي لايف. مرحبا. عافاك عندي واحد السؤال. انا بعدا مريم من طنجة. عندي ليسونس بروفيسيونيل في لا جيستيون دي انستيتيوشن ا كاركتير سوسيال وديجا عندي دي اكسبيريونس بالحق اكطوالمون خدامه في كوم ريسبونسابل داجونس دو ترانسفير دارجون. بغيت نعرف بالنسبه لهاد لو بروفيل واش مطلوب شنو ممكن اني ندير واش ندير شي كانديداتور سبونطاني اولا شنو غندير؟ ديريهم بجوج لي كونديداتور سبونطاني. كتسمعيني واقيلا من شي الله يخليك لك كتسمع من التليفون شي حاجه سينو الصوت كيتردد. ديري سي سا لان الصوت كيتردد ما تفهم. حاولي تقدمي في الاج 360 تاعهم. وبالنسبه للبروفيل ديالك انت سيرتو سي فو ميتريزي بيان لا لونغ وعندك تقدري ديري دي تيست لينغويستيك فرونسي اونغلي قدمي في غيشي امبلوا ولا دخلي ديري واحد البروفيل ديالك في لونتري اكسبريس. اونتري اكسبريس صراحه شنو اللي حابسني على لونتري اكسبريس على حساب داك تري اكزيجون يعني داك المونطون اللي كيطلبوا هذا. سينو صراحه شفت علاش انا ديما كنركز وكنشجع الناس يديكروشي ان امبلوا هنا في كندا حيت ما كيطلبوا لك والو $0 غراس. قدمي دونك يعني لو بروفيل ديالي مطلوب وي وكنتمنى لك التوفيق. شكرا. بارك الله فيك. شكرا بزاف ربي يخليك. وي سي سا. الناس كيسولوا على لي زونسينيون. درت حلقه خاصه وحطيت لو ليان نوفو برونزويك. سمعوا نوفو برونزويك مقاطعه راه حدا كيبيك حتى هي انغلوفون فرانكوفون راه كيقلبوا على لي زونسينيون وكاين لو ليان ديريكتومون مع سيت ديميغراسيون ديال نوفو برونزويك. وكاينه حلقه خاصه باونتاريو حتى هي كنظن صافي 1 موا حتى هما كيقلبوا على لي زونسينيون داكشي. ولكن بالنسبه لي فرانكوفون الناس اللي كيتكلموا بالفرنسيه اساسي نوفو برونزويك رجعوا الحلقه السابقه راه غادي تعمروا الفورمولير ديك الاستماره ديالهم لافك غراتويتمون لافك المواصفات هما كيكومونيكيو معاك وكتقدر
كاينين اجراءات هما يشرحوا لك. سيرو نوفو برونزويك الله يخليكم لي زونسينيون. لا بون لي ميدسان كنظن المكتب نو ميدسان دونتيست افيك اكسبيريونس اسكو لي اكسبيريونس وي. هذا سؤال وي سي سور. المكتب ما عندوش، غادي نجاوبك نيابه عن المكتب، ما عندهمش هاد لي زوفر دومبلوا كي كونسيرن لي ميسان و دونتيست بو نابورت. نتوما نوفو برونزويك يلا تكلمت عليها، كيقلبوا على لا سونتي وكيقلبوا على الناس ديال الاساسي ديال لونسينيون. وسميتو تا كيباك كومبليكي ان بو، تما كيقلبوا. هو سي سور راه كنتكلموا، ما غاديش نتكلموا في اللايف هادو دي ميتي ريغلومونتي، ما غاديش تيكزيرسي الميم ميتي، هادي سي امبوسيبل، ما كايناش. خصك دير ليكيفالونس ودير دي تيست باش تاخذ من الكوليج دي ميزان لو بيرمي ديكزيرسيس. يعني شنو خصك دير؟ شوف نوفو برونزويك ولا شوف كيباك اوتون كو اوتمون كاليفي. يعني انت راك اوتمون كاليفي، عندك ان دكتوراه، خصك تمشي دير بروفيل ديالك في اريما ولا في نوفو برونزويك اونتري اكسبريس ولا شي حاجه. هذا هو ان كونطرا طرافاي في البيرو، ما كايناش مالوغوزمون. بون كنظن راه دوزنا واحد الساعه. شكرا لكم جميعا. غادي ناخذ اخر مكالمه. والله يخليكم الناس. فاصون غادي نحاول ديمونش ولا لاندي بروشين ان شاء الله، ولا ديمونش ولا لاندي، انا نشوف حساب الوقت نديروا لايف اخر. بالنسبه للناس اللي كيصيفطوا لي دي ميساج في الواتساب ولا دي زوديو راه ما نجاوبش عليهم حيت ما كاينش الوقت، وهاد لا لين كنديزاكتيفيوها اوتوماتيكمون ابري لو لايف. يعني ما يبقاش فيكم الحال، هضرونا فهموا علاش عملنا سي ان موين دو كومونيكاسيون اون لايف مباشر. وي سلام. الو وي السلام عليكم. شكون معايا؟ الو السلام عليكم. وي عليكم السلام. شكون معايا؟ تفضلي. الله يخليك. انا من اكادير، عندي واحد جوج اسئله. عندي ديبلوم ديال لا سكرتاريه ولكن ماشي من الدوله، ياك خديتو هذه سنين. و بور لانستون جو ترافاي دون اون سوسيتي، عندي ليكسبيريونس ديال 2 ans. يعني الا كان ممكن شي معلومات خاصني، الا كان ممكن نقدم في H 360. تقدري دائما تحطي السي في ديالك في سوميتر فوت سي في كيف شرحتو. ممكن فوزالي غيان بير، ممكن اون سي جامي. ولكن بور لي ميتي الله يخليك كنظن واقيلا كتسمعيني من شي تليفون شي حاجه الصوت كيتردد. بالنسبه حاولي تسمعيني من التليفون مباشره بلا ما سي صح الصوت كيتردد. قلت لك ممكن تقدمي دائما ديري السي في ديالك سوميتر فوت سي في، فوزالي غيان بير، ما غادي تخسري حتى شي، اون سي جامي. هي ماشي مهن مطلوبه بور لانستون. انا كنصحك لا فيك لي بروفيل عندك لا لونغ، عندك لو ديبلوم، عندك باكالوريوس 3 ولا شي حاجه، عندك لي ديبلوم، عندك لا لونغ، حاولي تشوفي حتى طالون امبلوا وحاولي تقيدي في كيشي امبلوا. حتى هو كيشي امبلوا راه درنا حلقات عليه وداك الشيء، وجربي حظك. ممكن اون سي جامي. اخر سؤال خليك عرفتك بان عندك بزاف ديال هذا. غير بالنسبه للراجلي هو ان بروف دو مات انفورماتيك، يعني عنده ليكسبيريونس ديال 15 ans. واش ممكن حتى هو يبوستولي في H 360 ولا نو؟ وي H 360 ويمشي لطالون دو مونريال تو سويت. لا كان ان بروف دانفورماتيك سي ان انفورماتيسيان سو جو كومبرون بيان، وعنده هاد لي كاليفيكاسيون راه كيقلبوا عليهم هنا في مونريال. تري دوموندي. داكور ميرسي. تري دوموندي. الله يعاونك. شكرا. كنظن شكرا للجميع، شكرا لكم. كنظن تفيدكم هذه القضيه، تكون فاتكم شويه هاد لي كيسيون لايف مباشر على كلشي كيسمع. اللي ما جاوبتوش ديزولي سمحوا لي، راه هادشي خارج على الاراده ديالي، ماشي ما بغيتش. ولنا لقاء ان شاء الله في كنظن راه غادي دائما كان واحد 2 زور ولا 3 زور كنصيفط في كندير بوست فيس ولا انستغرام، كندير بوست كوم كوا راه كاين غادي ندير لايف باش نجاوبوا على الاسئله ديال الناس وداك الشيء. كنتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم.
وسي فيني. الله يعاونكم، شكرا، الى اللقاء.